من قد ما انتم يعني خطابكم تكفيري، زين؟ حتى لو يجي هسه الدواعش يعني ينفذون ويسوون شغله ما حد يعرفها، انتم لو داعش، من قد اسلوبكم التكفيري، انتم اشبه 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 بالتيار، اشبه بداعش للاسف. يعني رغم هسه احنا هسه اني رغم هذا انه انا جاي اشخص انه هذني مو صدريات. شوفوا انتم التعليقات جاي انتبهها جماعة التيار الصدري، زبالة زبالة وتبقون زبالة، لان ما رباكم مقتدى، لان انتم خاصة جماهير مقتدى، مو جماهير محمد الصدر. جماهير محمد الصدر اخلاقها عالية، بس جماهير مقتدى لا والله، اهل الملاهي اشرف من عندها، اهل الملاهي اشرف من جماهير مقتدى. يلا والله نقلع هسه كلكم راح احضركم، حضروا نفسكم. يلا محبتي احترامي للكل.